تعالوا أدليكم على مكان سري في اسطنبول. إذا تدور على شاطئ نظيف وحلو، أهم شي بيه خدمات وحتى تستمتع بالسباحة ومكان هادئ، فأنصحك تروح فيست اسطنبول مارينا. من أجمل الأماكن باسطنبول بالنسبة لي أنا وعائلتي. هواية نستمتع هنا لأنه نلاقي بيه كل اللي نريده من مطاعم، من قعدات حلوة، وأيضا سباحة. على فكرة، راح تحسون نفسكم انه انتم مو داخل اسطنبول وكأنما رايحين مسافرين لازمير او بودروم، لانه design المكان يشبه محافظات البحرية. وحتى توصلون لهذا المكان الجميل، كل اللي عليكم تسوونه تكتبون بال location فيست اسطنبول مارينا، والجوجل راح يجيبكم مباشرة هنا. الدخول إلى مارينا مجاني، تقدرون تستمتعون بالمناظر الحلوة وتقضون وقت كلش حلو، خصوصا وقت الغروب. واحفظ الفيديو يمكم أو دزوه لأصدقائكم أو أي أحد ناوي يجي اسطنبول قريبا.